بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، أنت عبد الباسط المقرئ الثاني، ما شاء الله أيها القارئ. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله، الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، أنت عبد الباسط المقرئ الثاني، ما شاء الله أيها القارئ. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله، الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله.